الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قال الله تعالى في الكلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما نافعا. سری پڑھو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم المقام وواجب الاحترام و برادران اسلام، بزرگوں، عزیز نوجوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچوست تماما پنہ طرف مبارک بدی پیش کران، یہ دعا کران کہ اللہ بنینی عید سانی قطر امن خوشی ہن، بھائی چارگی ہن، اسلام کی سر بلندی ہن، رود پیغام اور تماما تعریفات میں سزاوار ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ، جس کائنات خالق و مالک، سون رزاق و حاجت روا مشکل کشاچ، بیشن کثرت سان درود و سلام برذات خیر الانام احمد مجتبی محمد